اليوم رح نجرب الاكل الاماراتي من تحت ايدين امهر 5 شيفات اماراتيه على مستوى الامارات، عاملين تعاون مع مطعم ايتوبي بحمله اسمها The Chef's Table. رح بلش بال hot honey salamino pizza من اختراع ال twin chefs. بسم الله. شوفوا لي على هالنغنغه والسقسقه فيها ال hot honey مع البابيروني. هاي اول مرة باكل من تحت ايدين شيفيه اماراتيه. خلينا نجرب ال lamb اوزي من اختراعات الشيف ميثاء. منظر الوجبة بشهي القلب. المطعم كتير برستيج، بس لازم اكل بايدي، يعني ما بحسن اكل بالشوكة والسكينة. Wow wow wow، اختراعات من التراث الاماراتي مع الحداثة العصرية. هلا بنحط عليها شوية صوص. لازم تجوا تجربوا لانه ما بحسن اوصف لكم الطعم. موجودين عندهم فرعين، فرع بدبي هيلز مول وفرع بالسنترال. هلا عندنا ال shrimp slider trio. انظروا الى هذا ال slider اللذيذ، بسم الله. من اطيب برجرات ال shrimps اللي بحطها ببقي. انتبهوا، الاكلات هدول بس ل 31 اكتوبر، فلحقوا حالكم، تعالوا على مطعم ايتوبي وذوقوا هالاكلات الطيبة. الاكلات طيبة، بس ال shrimps بهالسلايدرات هدول اشي بيعقد. هدول الاكل ولا المنظر؟ هلا بعد ما خلصنا اكل اجى دور التحلية، upside down cheesecake. ولي على قلبي شلون فرطت فرط، بس بدي اعرف ايش في جواتها. يا الله ما اطيبها. شوفوا لي على ال ice cream اللي عندهم، هذا اسمه ال flaky ice cream. خلينا ناكله من الراس. اخذت العين معه. انتبهوا، عينه قاسية شوي. شو هي، بطاطس؟ شو صار منظره؟ جد اختراعات wow. هذا كان فيديو اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم. كالعادة يسعد الصلاة والحبيب تجلب السعادة.